السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم معايا. اليوم غنحضر معكم المعلكه بطريقتي الخاصة. هاد الحليوه هذه صراحة رائعة، غتجي شكلا ومذاقا. بسم الله على بركة الله. لتحضير هاد المعلكه هذه كنحتاجو كنحتاجو كاس ديال الكوك وكاس ديال الزيت وكاس ديال السكر، 500 غرام ديال الكاوكاو محمر ومطحون، جوج بيضات وخميره ديال الحلويات، واحد الفاني. هنا غنطحنوا الكاوكاو ديالنا، ما غنخليوهش بودر، غنحاولوا نطحنوه غير واحد شوية. غنخليوه شوية ماشي تيتعجن. هانتوما شفتوا القوام ديالو. هنا جوج بيضات، كأس ديال السكر الخشن. غنخلطو مزيان هاد البيض مع السكر. غنضيفو كأس ديال الزيت، ملعقتين، هذا هو سر نجاح هاد المعلكه هذه، ملعقتين مربى المشمش. مربى المشمش عفاكم يكون سائل، ما يكونش جامد. انا راه درته هنا جامد، كان عندي في الثلاجة مع البرد راه كيجمد دغيا. حاولوا تخرجوه من الثلاجة قبل ما تستعملوه. ملعقتين ديال مربى المشمش. صراحة هاد المعلكه هذه كتجي رائعة. واحد فاني، نخلطو مزيان. هنا جوج كؤوس ديال الكوك، ماشي كأس. انا سمحوا لي كنعتذر، انا غلطت في الاول. جوج كؤوس ديال الكوك. حاولوا تعملوا الكوك ميدم، هو اللي كيجي زوين في هذه المعلكه هذه. هنا واحد خميره ديال الحلويات فئة 8 الغرام. من بعد اخر حاجة غنضيفها هي الكاوكاو. صراحة رائعة رائعة كتجي، حاولوا تجربوها. من بعد ما جمعت الخليط ديالي غنقسمو على جوج. صراحة كتجي زوينة معلكه. هانتوما شفتوا القوام. واحد غنخليها واحد الخليط ابيض، واحد غنضيف له الكاكاو المر، النوع الممتاز. حاولوا تديروا النوع الممتاز. هنا عندي السكر glacé، هو اللي غنفند فيه المعلكه ديالي. هنا واحد شوية ديال ماء الزهر، ملعقة او ملعقتين كبيرتين ديال ماء الزهر. غنحاولوا ناخذوا من الخليط اللي حصلنا عليه. دابا غنبداو بالخليط الابيض اللي ماشي مضاف ليه الكاكاو. غنعمل كويرات وغنوضعهم نفندهم في سكر، سكر ثقيل او سكر glacé. بغيتو تكبروا الكويرات على حسب نتوما اللي بغيتو. انا درتهم شوية كبار، نتوما الا بغيتو تصغروا ماشي مشكل. كل كويره كورناها غنحاول نفندوها في السكر. نجيبوا واحد لاطه ديال الفرن، نوضعوا فيها ورق الطبخ تفاديا لالتصاق الحلوة ديالنا. هانتوما انا دابا غندخلها للفرن. وغنكمل الحلوة ديالي، نكمل هاد الحلوة اللي مضاف اليها الكاكاو. صراحة غتجي رائعة، جربوها، زوينة خفيفة، ما فيهاش زبدة، فيها كاس زيت فقط، يعني ما كتجيش ميدمه بزاف، ما فيها باس. انسان صراحة هو السكر ماشي صحي، ولكن مرة مرة نحاولوا مرة بحال هكا في الاعياد ولا معليش الا كلينا حليوه معليش. ها نتوما بعد ما طبخت المعلكه ديالي، ها نتوما شوفوا النتيجة النهائية، صراحة كتجي رائعة، كتجي زوينة بزاف. ها نتوما ما شاء الله، ها نتوما هذوك البيضاء وهذه المضاف اليها الكاكاو، صراحة كتجي هشيشه والمذاق ديالها والرائحه ديالها رائعة رائعة رائعة، ما شهيتكم فيها. ها نتوما شوفوا فعلا معلكه. حاولوا تجربوها. المهم الى هنا اقول لكم مع السلامة، والى عجبكم la vidéo ديالي ديروا لي j'aime و abonner، وحاولوا تبارطاجيو la vidéo ديالي مع العائلة والاحباب ديالكم. وشكرا لكم، شكرا بزاف على المشاهدات، وشكرا على التعاليق الايجابية ديالكم. كنشكركم جزيل الشكر يا اغلى مشاهدين. مع السلامة، الى الفيديو القادم ان شاء الله، وعيدكم مبروك.